عصوركم فيديو جديد معنا في القناة. دونك باش نكملو في السيري متاع الفريم ورك كواركيس. دونك قبل كل شيء رمضانكم مبروك وكل عام وانتم بخير. دونك اليوم باش نراو الارشيتكتير ميكرو سيرفيس. دونك شنيا الإيديا متاع الارشيتكتير ميكرو سيرفيس؟ انو لابليكاسيون ما تكونش سنتراليزي في بلاصة واحدة، دونك ما عندناش ان سول بروجي. دونك لا، الابليكاسيون باش تتقسم على بليزيور ميكرو سيرفيس. دونك وفي الواقع سون بليزيور بروجي، دونك كل بروجي انديبوندون على الاخر، دونك يجي يخدم وحده. وليز باش نستعملو لي زابليكاسيون هاذوما il va communiquer entre eux, donc il va changer des informations entre eux. Donc l'idée l'exemple نتاعنا هناك par exemple l'ERP. donc في l'ERP باش نلقاو plusieurs projets، كل بروجي مستقل بذاته، دونك عنده الباز دوني نتاعو وعنده لي كلاس نتاعو اتسيتيرا. دونك علاش نستعملوا الارشيتكتير هذيا؟ دونك اول حاجه الارشيتكتير هذيا تسهل لنا الخدمه برشا. دونك تصور انت تخدم في البروجي، دونك الحد عنده التاش نتاعو، دونك تصور في ان بروجي فيه 200 كلاس ولا 300 كلاس كيما في الأوربي، دي سونتين دو كلاس باش تلقى. دونك تصور انت تخدم في بروجي باش تحقق في الافام باش التاج نتاعك ديفلوبي فيها باش تحقق 4 5 كلاس. دونك تلقى روحك انت تجري في بروجي، تستعمل في بروجي فيه 200 كلاس ما تستحقهمش. دونك اول حاجه باش تتعب باش انك حتى تلقى لي كلاس اللي تستعمل فيهم، دونك باش تتعب. دونك والمانتونونس نتاعو باش تكون اصعب. دونك التاش كل تاش هذوكم تنجم تحاول تستعملها مره اخرى. دونك مانيش باش نقعد انا كل مره باش نهز بروجي كامل نفرز منه حاجتي بيه نعمل كوبي كولي، دونك نستحق. دونك هذاك الموديل هذاك دونك تنجم تنتجري في بليزيور بروجي، ماكش تقعد كل مره ديفلوبي. وكيف كيف زيد باغ اكزومبل في اذا كان انت عندك بروجي باش تبيعو افيك دي فيرسيون، دونك فما فيرسيون الفا، فيرسيون بيتا، كل فيرسيون فيها تزيد على الفيرسيون الاخرى معناتها دي موديل. دونك كيفاش باش تعمل الفاز هذيا؟ دونك نستعمل الميكرو سيرفيس على كل ابليكاسيون سولون قداش الكليون باش يدفع لك، دونك باش تعطيه لي موديل باش يستعملهم سولون البزوا نتاعو ولا سولون البيدجي نتاعو. دونك في الكواركيس دونك سهل علينا برشا العمليه هذيا. دونك باش نراو كيفاش. دونك عندنا البروجي اللي خدمناه مره فاتت. دونك اذا كانك ما تفرجت على الفيديو اللي فيه تنجم تلقاه في شين يوتيوب. دونك باش تلقى كيفاش تنجم تصنع ان بروجي، تصنع كلاس باش تستعمل الباز دو دوني اتسيتيرا. دونك انا زدت صنعت دو زوتر بروجي. دونك ثم ستوك، دونك ستوك هذا فيها برودوي. ثم البروجي الاخر اللي هو شوب ورك شوب. دونك هذايا هو باش يكون عباره على الابليكاسيون باش تجيري دو زوتر بروجي. دونك ليدي شني عندنا الشوب هذايا. دونك باش يجي ان كليون باش يعطي كونتيتي، باش يعطي ان برودوي، باش يعطي الكونتيتي اللي حاجته بها، باش يعطي بيان سور الريب نتاعو باش يجي يخلص. دونك باش يرى اسكو هو البيدجي نتاعو يخليه انه يخلص معناتها الكونتيتي هذيك، ولا اذا كان باش يخلص دونك سافا باش نعملوا له الابديت نتاع الكونت نتاعو، باش نقصوا باش نعملوا ابديت نتاع الكونتيتي نتاع ستوك و اتسيتيرا. دونك نبداو الخدمه نتاعنا. اول حاجه دونك في الشوب ورك شوب هذه لازمنا نزيدو ان اكستنسيون. دونك الاكستنسيون هذه اسمها ريست كليون. دونك نمشيو هونيكا نعملو ام في ان دبليو كواركيس. دونك راح نخدمو في بروجي كواركيس دو بوين اد اكستنسيون موان دي extension égale entre deux codes reste client. دونك هونيكا باش يزيدنا الاكستنسيون هذيا. دونك نكون عملنا غلطة كتبناها بالغلط. دونك كواركيس كتبناها بالغلط. برانسيب مريقل سي بون. دونك قاعد زدنا في الاكستنسيون. دونك سي بون الاكستنسيون هذه تزادت. نمشيو للبروجي نتاعنا. دونك شنو ليدي؟ دونك هذايا باش ياخذ عندنا ميثود في الستوك ريسورس. دونك ستوك هذه تعطيه ان كود باش يرجع لك ان برودوي.
دونك البرودوي شنو في وسطو؟ دونك البرودوي فيه الكود، عنده كود وعنده نو وعنده بري وعنده ستوك. باهي دونك هو باش يستحق انه باش يستعمل السيرفيس هذاك. باهي دونك باش نزيدو ان انترفاس. دونك الانترفاس هذايا نسميوه بار اكزومبل شوب سيرفيس. باهي دونك نمشيو للشوب سيرفيس هذايا نتاعنا. دونك باش نعطيوه ان باث. دونك مازال باهي مريقل نعطيوه ان باث. باث نتاعو سلاش سلاش. دونك لازمنا نراو الستوك هذايا شنو شنو الباث نتاعو. دونك نمشيو برودوي سيرفيس. دونك هو برودوي ستوك ريسورس بليتو سلاش ا بي سلاش ستوك. دونك باهي نحطو هذيا سلاش سلاش ستوك. دونك من بعد نقولكم علاش ما عطيناش سلاش ا بي. باهي لازمني زيد نقولو ات ريجستر ريست كلاينت. دونك باش نقولو اللي هو هذايا دونك باش يعرف انه هذايا الفا كومونيكي افيك نوتر بروجي. باهي دونك عندنا باش نعملو ان ميثود. دونك الميثود هذايا public باش ترجعنا ان برودوي find by code. باهي دونك باش عندنا الكود تيب نتاعو string. باهي اول حاجه دونك ما عندناش برودوي دونك لازمنا نصنعو ان كلاس برودوي. دونك خاطر ما يعرفوش ما عندوش لاكسي للبروجي هذاك. دونك ما ينجمش يرى لي كلاس اللي في وسطو. دونك باش نسميو ان كلاس برودوي. دونك الكلاس برودوي هذايا باش يكون عنده نفس نفس لي ساتريبي اللي عندي هذا. دونك نمشيو هونيكا. دونك نعملو ان كونستركتور فيت. باهي هذايا البرودوي وصلنا ليه. باهي دونك ليتاب الثاني شني باش نعطيو ان باث سلاش. دونك الباث هذايا دونك عندنا هذايا سلاش سلاش ستوك. دونك باش يمشي للستوك ريسورس. من بعد عنده هونيكا find by code وعنده code. دونك باش نهز نفس الباث هذايا باش نهزو هونيكا. دونك وهذيا بيان سور هذيا ستان انترفاس. دونك ما عنديش الامبليمونطاسيون تاع الميثود. علاش ما نستحقش الامبليمونطاسيون؟ خاطر اوتوماتيكمون باش يمشي للميثود اللي في وسط اللي في الباث هذايا سلاش ستوك سلاش فايند باي كود سلاش كود. دونك ما نستحقش كود. دونك هونيكا هذيا بقى نقول ات باث بارا اسمها كود اوكي امريكا. دونك عندنا ات جيت. دونك ميثود نتاعنا جيت وات بروديوس. دونك بروديوس شنو بروديوس ابليكيشن جيز. دونك هذه لازمها لامبورتاسيون تاعها. دونك نسيت لامبورتاسيون تاعها وين. دونك ميديا تايب واش. دونك مازلت ما تو حفظت مازلنا جدد في دونك ميديا تايب بوان ابليكيشن جيسون. دونك السيرفيس هونيكا سي بون. السيرفيس نتاعنا حضر امور واضحه. دونك نجيو هونيكا في الشوب ريسورس باش نستعمل السيرفيس هذاك. دونك نقولو ات انجكت. عندنا شوب سيرفيس. مع الانجكت المره هذه باش نزيدوه نقولو اتريست كليون. اتريست كليون دونك على خاطرها باش يعرف انه هذيا باش تستعمل راهي دونك هونيكا التشكيله دي. دونك
نحترموا لي كونفونسيون. دونك هونيك باش نزيد ان ميثود. دونك بريسك نفس الميثود هي بيدها. دونك الباث نتاعها كل. دونك نجي نعملو كوبي كولي. دونك نجيو هكايا نعملو هاد روتور. باهي لا محمد رسول الله. باش نعملو روتور. دونك ماذا بينا نزيدو. باهي عندك برودوي بي رسوا شوب سيرفيس بوان فايند باي كود. الكود نتاعنا دونك ماهوش دونك هذايا كي ريجل. باهي if p not equal nil باش نعمل ريتيرن. دونك هذايا من راح نرجع برودوي باش نرجعو ريسبونس. return response point build point build je pense response point ok. البي نتاعنا point build. دونك else return response point no content point build insert. باهي هذه تاع الميثود هذه باش تجيب لنا بها معناتها باش تجيب لنا ان برودوي. دونك باش نتستيوه بعديك باش نعملو لي موديفيكاسيون نراه اسكو يبو كومونيكي معاه ولا. دونك كان لاحظت هونيك البرودوي ماهوش اونتيتي. دونك مانيش باش نستوكيه في الباز دوني. دونك خاطر ما يهمنيش اني نستوكي لي برودوي. دونك تو سكي لي جيري لي برودوي اتسيتيرا من المهام نتاع الستوك. دونك انا مانيش باش ندخل فيه. باهي دونك نمشيو. دونك مازالت عندنا حاجه برك. دونك هونيك لازمني باش نقولوا انه باش معناتها هذايا شوب سيرفيس لو سيرفيس اللي باش يستعملوا. دونك باش نقول له وين موجود. دونك باش نعملوا اورغ بوان شوب. دونك اورغ بوان شوب اللي هو الباكيج هذاك بوان ريسورس بوان شوب سيرفيس slash mp rest slash url égal. دونك شاتي اليورل. دونك اليورل نتاع البروجي هذا وين موجود. دونك اون برينسيپ اذا كان موجود في السيرفر دونك شاتي الادريس تاع السيرفر. دونك طونك انا نخدم في اللوكال هوست دونك شاتي الادريس تاع اللوكال هوست. كان نمشي هونيكا في الابليكيشن بروبرتي. دونك نلقاوه البور نتاعو 88. دونك باش ناخذ http دو بوان لوكال هوست. باهي http دو بوان لوكال هوست. دونك البور نتاعو 88 سلاش ابي. دونك هذا علاش سلاش ابي. دونك عندنا هناك كيما نراو هناك الساعة. دونك ستوك سلاش ابي سلاش ستوك. دونك سلاش ابي حطيتها هناك. دونك في الابليكيشن بروبرتي. دونك من بعد في وسط ستوك ريسورس. دونك شو عندنا هناك سلاش هناك في الشوب ريسورس عندنا سلاش ابي سلاش. دونك هناك هذه نحيوها الابي. دونك زايدة باش نحط الابي. دونك ديجا الابي ديفينيها في لا استنى احنا موجودين في الكلاس الغلط. دونك هناك في الشوب سيرفيس. دونك في الشوب سيرفيس هناك حطيت سلاش ستوك هوم حطيت سلاش ابي. دونك سلاش ابي موجودة في الابليكيشن بروبرتي. دونك بيان سور
لازمنا نزيدو الباز دوني نتاع البروجي هذايا في الباز، دونك سميتها ستوك داتابيز. دونك كيما قلنا احنا كل بروجي عنده الباز دوني الخاصة بيه. دونك الكونت عنده باز دوني، ستوك عنده باز دوني. الشوب اذا كان نهار اخر يستحق انك يستحق انه ستوكي دي انفورماسيون تابعينه هو، دونك باش تعملوا باز دوني. دونك نمشيو للسيرفر، عندنا الباز دوني نتاعنا. حلو دونك اول حاجه نمشيو نرانيو البروجي نتاعنا. دونك البروجي اللي حاجتي بيه تو باش نرانيوه. دونك شوب ورك شوب. دونك ام في ان دبليو كواركيس. دونك كواركيس دو بوان ديف دو بوان. دونك هذه باش يريني البروجي نتاعنا. كومبرانسيب ليجل. نزل الكوماند هذيا باش نلانسيو البروجي ستوك. اوكي توا اون برانسيب مريقلين. دونك نمشيو للوكال هوست. دونك عندنا نرى الابليكاسيون شنو البور نتاعها 8090 سلاش سواجر سلاش ايو. دونك هونيك حاطين السواجر. دونك هونيك فايند. دونك باش نعطيه بار اكزومبل برود دونك هونيك اون برانسيب يقولي مفماش. دونك ريسبونس بادي. دونك عندنا ان ايرور service injection.org.resource.shop service. دونك عندنا غلطة. دونك شنو هي الغلطة اللي عندنا؟ دونك اون برانسيب عندنا غلطة في الياء. دونك هونيك نثبتو. دونك عندنا هونيك شوب الف وعندنا زيد هذوما منحطهمش انتر دو كود. دونك اون برانسيب هونيك سا مارش بيان توا. نعاودو نثبتو. دونك نبغى سيزي برود اون فا ليكزيكتي البرودوي الاولاني جانا. باهي دونك بقى علينا ان نحضرو السيرفيس الثاني دونك نتاع الكونت. باهي دونك كيف باش نجيو هوني في الابليكيشن بروبرتي باش نعملو نفس الحكايه. دونك اما جيست هونيك باش نبدلو الشوب سيرفيس باش نسميوها بالسيرفيس واحد اخر. دونك نسميوها بار اكزومبل كونت سيرفيس. دونك نجيو هونيك نصنع ان انترفاس كونت سيرفيس. دونك العادة نعطيوه الباث نتاعو. دونك ات باث الباث نتاعو برانسيب سلاش كونت. دونك نمشيو نثبتو هونيك كونت ريسورس. دونك هونيك باش نلقاوه اون برانسيب سلاش ابي سلاش كونت. باهي اوكي دونك هونيك سلاش كونت. دونك هونيك كيف ات ريجيستر ريست كليون. دونك باش نعطيوه ات باث هونيك. دونك هونيك نمشيو للكونت ريسورس. دونك انا في الكونت ريسورس هونيك زدت ميثود واحدة اخرى. دونك الميثود هذي find by reap. دونك باش تعطيها reap. دونك هونيك دونك باش نعطيوها نفس الباث هذاك. دونك at reap سلاش reap نتاعنا.
Donc والميثود c'est get. Donc add produce. Donc meta type. Donc نمشيو نجيبو دونك العادة نسيتو هذايا. دونك على غالب الواحد الذاكرة نتاعو على قد. دونك media type. دونك media type application JSON. دونك سميه public. ترجعنا سي كونت. دونك مازال ما عندناش الكونت. دونك لازم نديفينيوه. دونك find by rib. دونك add path. add path par rib. دونك التيب نتاعو لونج rib. دونك او بوان فيرغيل. دونك مازلنا انا نديفيني الكونت كلاس كونت. دونك كلاس كونت. دونك باش نجيب من هونيك. دونك هونيك باش ناخد كان الريب والمونطون. دونك باش تفهم انه راهو مش بالضرورة لازم نفس لي جاتريبي. دونك هونيك انت واش تستحق في من السيرفيس هذاك. دونك اللي تستحقهم انت تعملهم. دونك دي سيلكتد اول. دونك هذا الكونستركتور نتاعنا حاضر. باهي دونك نرجعو للابليكيشن. دونك سميناه كونت سيرفيس ومريقل. دونك هونيك البور نتاعو يخدم على 87. دونك امورنا مريقلة كي اون برانسيب. جيست هونيك تاو نجيو في الريسورس نتاعنا. دونك في الشوب ريسورس. دونك باش نبدلو هذيا. دونك باش تولي باغ اكزومبل شوب. دونك تستقبل الكود باش تستقبل الريب وباش تقبل لا كونتيتي. دونك هونيك كيف عندنا ات باث para le rib. Donc add path para la quantité. Donc on est quand même déclarer string rib. On est int quantity. Donc ok امورنا واضحة. دونك هونيك اذا كان البرودوي نيكزيست با دونك باش نرجعو ريسبونس بيلد else. دونك في else هونيك باش نعملو نجيبو البرودوي. دونك برودوي كونت يا ربي. دونك عندك كونت سي بي سوا. دونك هونيك نجيو للسيرفيس نعملو الانجكسيون كالعادة at inject at rest client. دونك عندنا اسمه كونت سيرفيس. دونك كونت سيرفيس. عندك كونت سيرفيس بون find by rib باش نعطيو الريب نتاعنا. دونك هونيك create local variable cp not to be resumed. Donc هونيك c'est quoi le problème? cp شنو الميثود؟ دونك هونيك عندنا هذيا الريب ستيب نتاعو سي لونغ سي با سترينغ. اوكي دونك هونيك تاو كيف if cp égale nul.
دونك هذيا ماهيش وقت يقلني دونك دونك هونيك اذا كان يقلني دونك باش نعملو ان اورير دونك نعملو ريسبونس بوان سيرف ايرور بوان بيلد else هونيك كيف دونك اذا كان سي بي يقلني دونك نعملو ريسبونس build error دونك باش نعمل error دونك sinon else دونك باش نعملو if دونك اذا كان p بوان p بوان prix fois cp point, fois la quantité donc, pardon donc supérieur à cp point montant donc kiff build error sinon else donc باش نرجعلو donc نجمو نعملو un autre classe donc نسميوها commande par exemple commande هذيا فيها produit ولا par exemple عطينا جست ناخدو ناخدو اسم البرودوي دونك برودوي و ناخدو التوتال ناخدو par exemple la quantité ok نزيدو string سينا type constructeur donc هونيك نستحقو constructeur non vide donc هكا دونك شنو باش نرجعو هونيك دونك response بوان اوكي دونك باش نرجعولو هونيك new commande donc le produit عندنا p.name التوتال هو p.prix fois la quantité donc نجمو نديكلاريوها كون بارامتر مادامنا باش نستعملوه اكثر من مرة et la quantité نتاعنا et c'est bon donc هونيك donc sinon dans notre cas ça رجعو حد شيء ok en principe c'est bon بقى نكونش احنا نمشيو نخدمو البروجي الاخر دونك compte workshop donc نعملو cmd donc mvnw workis de point dev de point donc en principe ان شاء الله ما تلونسينا حتى شيء en principe donc juste هونيك نمشيو نزيدو compte donc هونيك في التابل نمشيو سكيما تابل compte donc نعملو هكا script insert script donc علاش نرى المساج refresh هناك في الكونت سكريبت دونك id تيو id 1 كليون سميوه محمد دونك مونطون
عنده par exemple مليون يريب 1 2 3 دونك كونترول اس دونك راح تستانس بها. دونك نرجعو توا للبروغرام تاعنا. دونك نعطيو الكود prod 1. Donc la quantité c'est 1, le RIB 1, 2, 3. Donc il n'y a pas d'exception, donc juste Honica il affiche donc 1, donc Honica 204. Pourquoi? Donc prod 1, quantité 1, RIB 1, 2, 3. donc معليش رجعنا حد شيء. دونك مش نثبتو البازودوني متاعنا ان شاء الله نكون مطلعش ثم غلطة في التابل ولا. دونك برودوي اونرو دونك Unica prod 1 ça existe. Prix total stock عن 1000 donc prix 100,000. donc combien نكون عندنا غلطة في البري 100 donc هو عنده 1000 donc سي با فما حتى مشكلة. donc je veux exécuter في هوني. donc هونيك عمل select from count هوني select from produit امور مريقلة. donc هونيك معناتها كل شيء يمشي مريقل. donc جيست هنا بروبليم في ممكن نمشيو نثبتو الكود نتاعنا. donc اذا كان prix fois la quantité supérieure à cp pour montant donc نرجعو l'erreur else if cp égale nil l'erreur else if cp supérieur. donc le problème ان هناك نسينا لي روتور. donc return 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 return. donc كنجمو نحيوها. donc هذيا جيست نعملها بوان بيلد اي سي بون. دونك انا من الساعة مقبلش بها هذيك محبش نحضر محبش نركز معاها خليتها وكهو. دونك اون برانسيب توا on va exécuter où tout ça marche bien. donc prod 1 quantité c'est 1 RIB c'est 1 2 3. donc c'est la commande تاعنا امورنا منيقلة. donc هكايا نكون وصلنا لاخر فيديو متاعنا. دونك تلقاو الكود في الديسكريبسيون و ميرسي بور فوتر اتونسيون. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير.